أخلاقيات المهنة بين أيديكم سيد الرئيس، بين أيدي المجلس، لتقوموا بما يلزم أنتم لتنظيم المهنة، وأيضا تنظيم المهنة بأيديكم. لكن نحن بطبيعة الحال مستعدون لمد يد المساعدة للتعاون، وأنا مستعد لاستقبالكم في أي وقت بطبيعة الحال، في إطار التعاون والتفاعل. المجلس هو مجلس مستقل، هناك قانون خاص ينظمه، هناك مصادر تسوده، والحمد لله على رأسه نساء ورجال عندهم قدم صدق وتجربة طويلة في الميدان الصحفي والميدان الإعلامي، وأيضا ميادين مهنية أخرى، الميدان السياسي يا سي عبد الله والميدان السياسي وغيره. وبطبيعة الحال الصحفي هو أيضا ابن الأخيرة. واليوم هناك لحظة تاريخية، لحظة مهمة في مسار الإعلام ببلادنا، مسار الصحافة ببلادنا. طبعا لا بد أن نفتخر بإخراج المجلس الوطني للصحافة الذي وكلت له مهمة أساسية تتعلق بالتنظيم الذاتي لهذا القطاع. لا بد أن نفتخر بمكتسبات الدستور ديال المملكة، مكتسبات تتعلق بحرية التعبير، بحرية الصحافة. واليوم هذه المكتسبات نراها اليوم في هذه اللحظة المهمة من تاريخ الصحافة ببلادنا من خلال إخراج هذا المجلس الوطني للصحافة. لا بد أن نعتز بنساء ورجال الإعلام الذين أعطوا كثيرا، الذين ناضلوا من أجل إخراج هذا المجلس كمؤسسة قانونية تسهر على التنظيم الذاتي. وهذا إن دل على شيء يدل على أننا داخل المملكة المغربية يجب أن نفتخر إلى ما وصلت إليه حرية التعبير ببلادنا، ما وصلت إليه حرية الصحافة. المشهد الصحفي الإعلامي، وأصدرت توصيات تعتبر مرجعا للإصلاح. وبعد أن انطلق التشاور حول الإصلاح الدستوري، تقدمت كل من نقابة الصحافة وفيدرالية الناشرين بمقترحات مشتركة، على رأسها مشروع التنظيم الذاتي للمهنة، وهو ما تمت بلورته في الفصل 28 من الدستور، الذي يؤكد أن السلطات العمومية تشجع على تنظيم قطاع الصحافة بكيفية مستقلة وعلى أسس ديمقراطية، وعلى وضع القوانين القانونية والأخلاقية المتعلقة به. لذلك فإن المجلس الوطني للصحافة يختلف عن العديد من هيئات التنظيم الذاتي في العديد من بلدان العالم، حيث أن القانون منح له صلاحيات كانت في يد السلطات العمومية، ويتعلق الأمر بمنح البطاقة المهنية والتأديب وتأهيل قطاع الصحافة، كما منحه القانون حقه الاستشاري في القوانين والمراسيم المؤطرة للصحافة والنشر، وكذا صلاحية اقتراحية في هذا المجال. وهنا لا بد أن نستحضر الخطب الملكية السامية التي وجهت تعليمات للجهاز التنفيذي بضرورة التشاور مع المهنيين في كل القضايا التي تهمهم، مما يؤكد على إرادة جلالة الملك محمد السادس نصره الله في تكريس فلسفة التنظيم الذاتي والمنهجية التشاركية في قطاع يتطور باستمرار ويحتاج إلى بلورة ذكاء جماعي حتى يكون في خدمة المسؤولية الاجتماعية المناطة به. بناء على هذه المقدمات، فإن التحدي المطروح على المجلس الوطني للصحافة يتمثل في قدرته على بلورة هذه المبادئ والمقتضيات والالتزامات في استراتيجية واضحة وواقعية من خلال برامج عمل تتمحور حول القضايا الكبرى التالية: احترام أخلاقيات المهنة قضية محورية في صلاحية المجلس، بل إنها من المقومات الرئيسية للتنظيم الذاتي. وعلى هذا الأساس فإن مجلسنا خطى خطوة مهمة بمصادقته على ميثاق الأخلاقيات الذي يتضمن مبادئ جامعة لأداء مهنة الصحافة وممارستها الفضلى. تحسين المهنة من خلال تأطير الولوج إليها بناء على مقتضيات قانونية وأخلاقية وشروط علمية وتعاقدية ترتقي بها وتقطع الطريق على المتطفلين، خاصة في ظل الانتشار الواسع للتكنولوجيات الحديثة. قبل ما تخرجوا ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا، وما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم.